Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم جيتكم avec une nouvelle vidéo راح يكونوا فيها deux parties. Alors la partie الاولى راح نهضر فيها على les astuces كيما اللي حطيتهم la fois passée تاع الماكياج et beauté, et la deuxième partie راح ندير معاكم en direct un masque de visage bien sûr تستعملوه باش تنحيو سواء les points noirs ولا شعيرات هذيك تاع اللي تجي في الوجه زايده. par contre ما لازمش ديروه خطره برك، لازم توابدوا عليه، ça veut dire تسيو au moins ديروه une fois par semaine. Donc, restez branchés, on commence tout de suite. Alors, la toute première astuce اللي نورمالمون هدرت لكم عليها في فيديوهات سابقة، اللي هي طريقة باش ديروا لو بيكينغ، يعني طريقة خبز الوجه اللي ما عندهاش البنانا باودر ولا هذيك لا بودر تري بودروز. دونك اللي نحطوها هنا ايسي اي ميم هنا، يعني في لا زون تي، لا زون اللي تتزيت بزاف. دونك عندكم البديل اللي هو لو تالك بيبي. دونك ما نسيهاش قدامكم تو سويت باسكو انا نسيتها في لا فيديو في لي فيديو دافون. دونك فوالا لا دوزيام استوس اللي هي pour les lèvres. Alors راهي très à la mode الا شفتوا les مات تاع هدى بيوتي ولا تاع نيكس ولا نيمبورت كال مارك، راهي لا مارك تاع لي ميتاليزي تاع الميتال، لي روج à lèvres ميتاليزي، راهم كاين لو روز جولد، كاين لو دوري تو. دونك الا حبيتو يكون عندكم ان روج à lèvres كوم سا ميتاليزي مي ما عندكمش لي مويان باش تشروه، الوغ نقول لكم اون استوس اللي تقدروا ديرها انه تحطوا نيمبورت كال روج à lèvres sur vos lèvres، ومن بعد تاخدوا دي فار يكونوا بايتي، ولا تقدروا تاخدوا حتى كيما انا راح نستعمل هنا لا باليت تاع لي زايلايتر. دونك باغ اكزومبل راني دايره هنا لو روج، جو في اوتيليزي هدايا رايح ان بو فير لو برونز. دونك واش ندير، ناخد بيدي كاريمون اي جو لابليك. فوالا après il faut تمشوا bien, c'est normal باش ما يقعدش un endroit فيه et un endroit ما فيهش. sinon vous utilisez le pinceau. انا هنا ما نسيت ما جبتش البانسو قدامي. donc voilà vous voyez راهو لا ميتاليزي. دونك نعاود نقول لكم تستعملوا سواء une palette تاع لي زايلايتر ولا لي فار ا بوبيير، تاخذوا n'importe quel فار ا بوبيير باردون يكون فيه لي بايت. donc ça c'était la deuxième astuce. la troisième astuce اللي هي بزاف منكم قالوا لي كيفاش ديري لايلينر ديالك يتو. الوغ كو انا قلت لكم بلي او ديبي كون جيتي ديبيوتونت كنت نحط ان بوت سكوتش هنايا، ندير التري دايلاينر تاعي نخليه ينشف ونحيه. الوغ كو كاين اون اوتر استوس اللي هي راح نديرها قدامكم bien sûr. donc cette fois-ci je me suis dit نتستي قدامهم سي ميو خير ملي نقول جوست هكا لي بارول اون لير. دونك انا حنمحي هذا ديالي. j'ai utilisé le démaquillant تاعي bien sûr تاع Yves Rocher. دونك انا حنمحي هذيك لا كو. فوالا كوم سوسي. فوالا راني محيتها. الوغ واش لازم لكم، لازم لكم مساك نوار كيما هذا. فوالا يجو فيه هنا نورمالمون زوج نبولات منا ومنا، نبولات بون سي سا كو جو لابيل مو، نحوهم نتوما نحوهم. فوالا ابري واش ديروا، تاخذوا ان ايلينر تاعكم. انا هذا تاع ايفر بيوتي لي جوست توب، هضرت لكم عليه ديجا في لي فيديو، وديروه هنايا اي في لا بوتيت. دونك في لي دو في لا فان تاع المساسك هادوك تحطوا بيان لايلينر فيهم. ابري نوريكم كومون فير. جيبوه وتحطوه جوست هنا هوب. فوالا كوم سوسي. يرسم لكم هاد واش راكم تشوفوا نتوما، ما عليكم غير تاخذوا لاينر تاعكم وتوصلوا سمحوا لي برك دقيقه، وتوصلوا بين هادي وهادي. فوالا ابري وتراسي لاينر ديالكم. بون فوالا ابري الا شفتوا بلي سا ديباس سي نورمال تاخذوا قطن
ولا كوتون تيش مع لو ديماكيون وتنحيو هذيك الزياده. فوالا سينو تحطوا ان بو دو فون دو تان هنايا. دونك فوالا نروحوا l'autre astuce les peut-être ça sera la dernière. Oui, c'est la dernière parce qu'en fait انا نيفيتي كو نحط لي فيديو طوال باش ما تملوش نتوما تشاهدوا. الوغ اللي عندها شفرتيها ما يطلعوش بزاف ميم سي دير الغسيل plusieurs couches mais ça donne pas beaucoup de volume. Qu'est-ce qu'il faut faire? Alors تاخدوا le mascara تاعكم normal, vous mettez la première couche هكذا. Voilà. وقبل ما تنشف لا كوش ديالكم تاخدوا فرشات تاع ماسكارا يكون قديم يعني ناشف، تحكموا شويه مايزينا. دونك راهي لا لوميير ما تبان لكمش بزاف، ديروها هكذا في لو بانسو تاعكم وتنحوا كاع هذيك زياده. باغ كونطخ ما لازم تنفضوا، ما لازمش ديروا ديريكت. فوالا ومن بعد تحطوها فوق شفارتيكم هكذا. وتروحوا تعاودوا تجيبوا الغسيل تاعكم الماسكارا وتعاودوا ديروا une autre couche comme ceci. Voilà. Donc vous voyez شوفوا le volume كيفاش زاد. après قد ما تحبوا الفوليوم يزيد، قد ما تزيدوا تحطوا هذاك المايزينا تاعكم وتزيدوا une autre couche ainsi de suite. et voilà le résultat. donc ما حبيتش ندير trop d'astuces، قلت comme ça كل مره نحط لكم شويه en même temps les vidéos ما يجوش طوال. donc on va passer tout de suite le masque. alors donc on va passer le masque. واش لازم لكم؟ donc je vais vous montrer. عندنا بتي ريسيبيون، هاد لا كولور راك تشوفي فيها حمراء ولا غوز. هنايا درت الماء تاع البيطراف، صافدير باللغه العربيه جو بونس يقولوا له الشمندر. وي جو بونس. دونك البيطراف تاخذوا ان بتي مورسو وديروا له شويه ماء وشويه ماشي بزاف، ميم لو مورسو هذاك شويه على حسب جوست لو فيزاج، سما ماكش راح تستعملوه في كاع لو كور ولا كيك شوز كوم سا باسكو هذا يجي غير في لو فيزاج. دونك تاخذوا قلت لكم ان بوتي مورسو، ديروه يغلي في الماء، والماء ديروا شويه برك، تخلوه يغلي اون فوا يغلي طفوه، حطوا الماسك تاعكم باردون حطوا الماء تاعكم هنايا. واش نزيدوا له بون حنا هذه تاعنا اللي تبع هنا في فرنسا سي نورمال. اكسكوزي موا. دونك هاديه سي دلا جيلاتين. اللي يسكنوا في فرنسا يعرفوا حنا لي غيون ولا لي برودوي حلال اللي عندنا حنايا واسمهم سميره. دونك جي اشتي لا جيلاتين تاع سميره. وانتم في الجزائر بيان سور عندكم لا جيلاتين اللي تجي سوا اون كاري هكذا ولا تجي اون بودر. مي حنا هنايا اسمها لا بلوبار مخدومه كامل حاشاكم باللحم الخنزير، راكو على بالكم ماشي حلال. دونك اوني اوبليجي نشرو في لي ماغازان حلال. فوالا دونك الوغ واش نديرو؟ ناخدو هذاك الماء تاع الشمندر تاعنا، نزيدو له كميه تاع هاد لا جيلاتين، كميه معتبره كيما نقولوا مغرفه صغيره تاع القهوه معمره بيان. واش نديرو جوست ابري؟ نفرغوا حليب بصح لازم يكون سخون باش هذيك لا جيلاتين تاعنا تذوب بيان كوم يلفو. فوالا انفيرون ملعقه كبيره. دونك نخلطو لو تو. Voilà, comme ceci. انا هنا جو بونس كو راح نزيد شويه تاع لا جيلاتين باسكو غلبتني يدي وحطيت الحليب بزاف. فوالا نزيد نخلط. فوالا وتاخدوا ان بيتي بانسو. انا راح نستعمل هذا تاع المكياج ما تضحكوش، مي جو سي با ما لقيتش البانسو تاعي ما عرفت نابليكي به لي ماسك توجور كوم سا كي تحوسوا على الحاجه ما تلقاوهاش. دونك تاخدوه انا مانيش حندير في لو فيزاج كامل. وعلاش؟ باسكو سي نورمال كو يوجع شويه لو ماسك يجو تنحوه. دونك انا غير درتو في الفيزاج كامل وزيد نحي قدامكم نبدا غير اي واي على بالكم. دونك اي فوني ابليكي. انا راح نديرو هنا في لو ني.
comme vous voyez. Alors نكمل نحط le masque تاعي après je reviens. Donc voilà راني un peu حديدوان. سيو ابليكيو طبقة شوية خشينة. هوب فوالا نورمال بدو كيبدا ينشف. سيو ابليكيو طبقة شوية خشينة باش من بعد تجيكم سهلة تنحوها. دونك انا نستناه ينشف et je reviens dès que c'est sec. دونك فوالا الماسك تاعي راه نشف. حبيت نقول لكم برك الا شفتوه شغل ما جمدش بزاف تقدروا تزيدوا شويه مايزينا. دونك راح نبدا نحيه جوست devant vous. نحيه بشويه برك بعد نحبس لا فيديو ونكمل نحيه. فوالا bon يوجع شويه سي très normal parce que c'est la gélatine. فوالا bon انا نكمل نحي الماسك تاعي et je reviens. دونك فوالا راني نحيت لو ماسك تاعي ومن بعد خديت ان بتي كوطون بالما تياد ومسحت به. دوك شوفوا vous voyez qu'il n'y a pas vraiment de points noirs. Bon, je sais que ماشي la première application mais ça fait longtemps نستعملو. En plus تشوفوا بلي كلابو تاع ديك لابارتي اللي تنحو منها تبدا تتكليخسا يعني تبياض يتنحى هذاك الدباغ. Donc voilà. Et c'est trop lisse en plus. Donc voilà, c'était ça le masque d'aujourd'hui. Inch'Allah نوعدكم de revenir avec plus de masques Inch'Allah. Surtout اللي سيتهم انا. تنسيهم باش نوريهم لكم بإذن الله. Alors رانا لحقنا لا فان تاع لا فيديو. جيسبر تكون عجبتكم لا روسيت تاع لو ماسك ميم لي زاستوس. ان شاء الله نكون خفيفه ظريفه عليكم. ان شاء الله سورتو نكون عند حسن ظن الجميع. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم تهلاو في لي بارون تاعكم سورتو. نتلاقاو في لا بروشين فيديو ان شاء الله. سلام.